صباح الخير يا حلوين، كيف حالكم؟ اشتقتوا ولا ما اشتقتوا؟ انا صراحة اشتقت لكم، صدق صدق اشتقت لكم. اللي كم تقريبا 3 أسابيع او بكمل شهر ما صورت فلوج، فاليوم كل نشاط اني اقول لكم كل المواضيع اللي في راسي. ما اعرف اذا بيكون الفلوج طويل قصير، ما اعرف. بس اول شيء راح اسوي لي فطور. فطوري سريلاك الكبار، انا اسميه سريلاك الكبار لانه مره لذيذ مره، اللي هو شوفان بالتوت والعسل. بنات من طحت بهذا الشوفان حق كويكر بالقمح الكامل، صراحة أدمنته، ما عاد صار يجوز لي إلا هو. فمقادير طبختنا الصعبة مرة: شوفان، حليب، توت، آه حبوب القرع طلبتها من آي هير، وعسل. بالفلوج السابق جتني كثير تعليقات انه ما تخافينها تنفجر او تنكسر بالفريزر. بنات الميسن جارز جودتها جدا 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 عالية، تتحمل الفرن، تتحمل الفريزر، تتحمل كل شيء في الحياة، فلا تخافون. بالعكس احسها ارتب شيء للفريزر، حطوها بالفريزر وانتم مرتاحين ومطمنين. وبرضو شفت واحدة بالانستغرام طبخة فيها طبخة مرة لذيذة، ان شاء الله في يوم من الايام بجربها، يمكن في رمضان ان شاء الله. طبعا الصوت شوي رايح فيها لاني لسه صاحية وما بعد فطرت وما بعد شربت كافي، فبسوي فطوري اول وبعدين بسوي لي كافي ونجلس ندردش شوي. لكم ان تتخيلوا الشيء المضحك المبكي، انا اصلا ما عندي الا 3 قدور: قدر كبير، قدر وسط اللي هو هذا، قدر صغير. القدر الصغير كنت مسوية فيه طبخة، ولما رحت يوم الخميس اخذتها معي لاهلي، فمرة جات القدر الصغير معي وانا راجعة البيت، فتوهقت. الحين ما عندي الا قدر متوسط حجمه والقدر الكبير. وضعي صعب بنات، مرة ما أحب تجميع الأغراض خصوصا في المطبخ. المواعين بالقطارة عندي، بالقطارة فعليا. أحتاج إلى ستاند للكاميرا يصير وأنا أطبخ أقدر أصور لكم. بصراحة ما بحثت ولا أعرف كيف شكله ولا أعرف كيف بيكون، يعني ودي وأنا أحط الكاميرا كذا، لأنه ما عندي دواليب علوية فما أقدر أثبت الكاميرا، فودي يكون كذا طويل وأحط الكاميرا وتصير على القدر، فمرة حلو بيطلع الطبخة بشكل واضح وثابتة الكاميرا ما تتحرك. طيب أول شيء نحط كوب حليب. صراحة أنا ما قد حسبت، بس لأني متعودة على قدر الصغير، هذا متوسط حجمه، فشكلي بحس الدنيا، أحس كذا كفاية خلاص. كيف لونها؟ ما راح يوضح بس عرفت كذا لون ذهبي جميل. شوفوا المقدار، صراحة ما قد التزمت ولا قد حسبت، وأنا أكثر إنسانة في الدنيا ما عندها شيء اسمه مقدار، ما عندها أبدا، ما أعترف بالمقادير. حتى لما أنقل طبخة من أحد مستحيل ألتزم بمقاديره. هذه فكاكة الأزمات، منظفة السطوح، أحسن شيء في الحياة وأحسن اختراع في الحياة، اللي تثبتون عليها الملعقة وقت ما تطبخون عشان ما ينحاس سطح المطبخ. أول كنت أسوي الشوفان بالحليب مع التوت الطازج، بس عفوا يخرب بسرعة يعني، وصعب أنه دائما باستمرار يكون عندك. فآخر مرة جربت إني أسويه بالتوت اللي عندي في الفريزر المجمد، صراحة مرة طلعت لذيذة، شعور كأنكم حاطين مربى معاه. قبل ما يقرب يستوي بشوي نضيف التوت. مدة الطبخة على بال ما تستوي تقريبا 8 دقايق إلى 10 دقايق، أنا أحب إنه ينطبخ مرة بزيادة. بس يبدأ يغلي الحليب نقصر على النار، نحرك. خلاص شوفوا كيف صار ثقيل، بس باقي أحط التوت عليه وأحركه حركة بسيطة، بعدين أطفي النار عنه وأحطه بالصحن. وأحط شوي من التوت الأسود أو الأزرق، عجزت أحفظ اسمه، بس أنا عجزت أفرق بين أنواع التوت بأسمائهم يعني، ولا أنا عارفة أنواعهم بس ما أعرف أطبق الاسم على النوع. في أحد زيي؟ أحس فيه، قد شفت صراحة. نحط العسل تقريبا مقدار ملعقة إلى ملعقتين كبار، على حسب وش تبغين، حالي ولا حلاه موزون.
يعني أبدا مو محتاجة إنه دائما يكون متوفر عندك توت طازج. بعدين أحط فوقه بذور القرع. أهلا بنات، بوكس أيوة شاركتكم فيه على سناب والإنستغرام، صورت لكم وش الأشياء اللي موجودة فيه وألوان العدسات اللي اخترتها هذا الشهر مرة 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 جميلة، خصوصا اللي بشرتها حنطية زيي، صدق صدق بتناسبها. يعني روحوا شوفوا الإنستغرام، موجود فيه هايلايت وآخر بوست تقدرون تشوفونه. طبعا أعطوني كود خصم بوري لكم اللي هو زركش ZRKSH، بكتب لكم بالوصف تحت. تقدرون تستخدمونه على المنتجات المخفضة وغير مخفضة. طبعا تقدرون تشترون منهم نظارات، عدسات، اللي تبونه. لأني ما حطيت لكم طريقة استخدام الكود في السناب، فراح أحط لكم الآن في فيديو سريع تصوير شاشة كيف تقدرون تستخدمون الكود للناس اللي ما تعرف وين تحط كود الخصم، فإن شاء الله يفيدكم. طبعا زي ما انتم عارفين أيوة عندهم توصيل مجاني لكل دول الخليج. عندهم دفع عند الاستلام، السعودية، الكويت، الرياض، السعودية، الإمارات، الكويت. أكثر شيء أحبه في أيوة هو الباكجينج، صراحة مرة أحبه، مرة يخقق ومرة أحسه ينفع هدية. يعني بالفيديو اللي طاف قلتوا لي أعطينا أفكار الهدايا ممكن تنفع. أيوة ممكن تنفع تهدون منه ترى بنات، ممكن تهدين عدسات، ممكن تهدين نظارة، مرة بيطلع حلو، خصوصا مع الباكجينج حقهم ما تحتاج تغليف، مجرد تحطينه في كيسة أو ترسلينه دايركت للشخص اللي أنتي تبغين ترسلينه له، ففكرة بتكون مرة جميلة. بنات اشتريت لي كبسولات من ستاربكس حق النسبريسو، لا واثنين بعد، وأنا قايلة إني ما راح أرجع أشتري منهم مرة ثانية. قولوا ليش؟ أنا بالعادة دائما أستخدم كبسولات نسبريسو نفسها، وقهوتها مرة لذيذة وما فيها أي مشكلة معي، بس حبيت إنه أجرب قهوة ستاربكس في فترة من الفترات. وش اللي لاحظته بالماكينة اللي أنا مصدومة، شفتوا لما تسوون كافي بالنسبريسو بعدين تسحبون الكونتينر اللي ينقط فيه الكافي عشان تنظفونه. لما أكون أستخدم كبسولات النسبريسو ما عندي أي مشكلة فيه، كافي عادي كوبا وغسله. الفترة اللي جلست أستخدم فيها كبسولات ستاربكس تخيلوا أشوف شيء أبيض زي الدود، ما أدري وشو صراحة، ما أدري يعني هل هو دود، هل هو شيء أبيض، هل هو عفن، ما أدري وشو. بس صراحة كرهتهم مرة مرة كرهتهم. المهم أني أمس كنت مضطرة أني أمر على ستاربكس لأنه كان هو الوحيد اللي فاتح يوم الجمعة، فأخذت منه كافي وكبسولاتي بتخلص بدون شعور أخذتهم، يعني ما فكرت أني أنا أصلا قلت ما راح أشتريهم مرة ثانية. فهل أحد منكم لاحظ الملاحظة هذه، أنه لما يستخدم كبسولات ستاربكس الكافي اللي باقي التنقيط يصير فيه أبيض زي الدود، زي ما أدري وشو صراحة، ما أقدر أوصفه بس ما أدري وشو. المهم اللي لاحظت هذه الملاحظة تكتب لي تحت. أنا صراحة لاحظتها وبقوة وبقوة. شوفوا بنات أنا صراحة ما أدري، يعني ما أقدر أقول إنه دود، ما أحس بس قاعدة أقول يمكن من البلاستيك حقهم. أنا قاعدة أقول إنه مو بسبب القهوة، يمكن بسبب رداءة جودة علبة البلاستيك حقتهم، مو زي علبة بلاستيك نسبريسو، فقلت يمكن عشان كذا قاعد يطلع الأبيض هذا. بس توبة خلاص ما عاد اشتريهم، آخر مرة. أصلا هذا المحل من بعد ما طلعت سالفة القهوة المختصة والكافيهات الجديدة وطعم القهوة كيف صار مرة لذيذ والناس ذائقتها ارتفعت، أحس إنه بدأت تقل مبيعاته، ما أدري ليه، أنا هذا شعوري، ما أدري إذا صح ولا خطأ. أوكي هو لسه يعني موجود على الساحة بس برضو أحس بدأت تقل مبيعاته. الحين بسوي شي دافي لأنه حلقي مرة يعورني، ولأني بسولف معاكم عن اختيار شقق الإيجار، ما أعرف وش أسوي شاهي، أسوي كافي، أسوي أعشاب،
افتح الدولاب وشوف. صح، تذكرت في بنات يسألوني عن الطبيخة، هذه علبتها. للناس اللي يسألون، هذه علبة الطبيخة اللي أنا أشتريها من بن منقاش، ما أعرف أنطق اسمه، من بن منقاش. بسوي لي شاهي. غلايتي تشتكي ربها، يعني كم كملت 5 سنوات. خلاص بنات فعليا اللون رايح فيها، صاير فيها بقع مهما أفركها ما تروح. من الزمن، جروح الزمن، خلاص المفترض اني اغيرها ان شاء الله ان شاء الله قبل رمضان. هذه الغلاية جودتها مو بطلة، اللي بعده بريفو اتوقع اسمها. المهم اني اخذتها من بريطانيا، مرة جودتها ممتازة. يعني اهلي غيروا كم غلاية وانا على غلاية واحدة. بما أني في المطبخ، في بنات كثير سألوا عن موضوع الأرضية. بنات شوفوا أي شيء، أي استفسار، أول شيء ابحثوا بإنستغرامي وبعدين في اليوتيوب، لأنه أنا الإنستغرام بدأت فيه قبل، فكنت أدون فيه كل شيء تقريبا، يعني كل شيء يخطر في بالي ممكن أدونه فيه، فبالأغلب بتلاقون فيه جواب أسئلتكم. المهم هذه الأرضية في نيل، مو باركيه ولا سيراميك ولا شيء، في نيل. أخذتها من أسواق العويس أتوقع أو طيبة، ناسية، بس ترى كل المعلومات أنا كاتبتها في الانستغرام. برضو ناسية كم سعر المتر، بس أتوقع أني كتبت لكم برضو في الانستغرام، فشوفوا انستغرامي وبتلاقون فيه كل جواب أسئلتكم. قبل ما أصمم المطبخ كانت الفكرة أني بعد ما أركب له باركيه. بعد ما سويت المطبخ وشفت كيف شكله، حسيت أن الباركيه بيكون شيء تقليدي جدا. وأنا قاعدة أطالع في بنترست وأسوي تغذية بصرية وزحمة وأشياء، شفت قديش الأجانب يحبون موضوع المربعات الصغار في المطابخ، أسود وأبيض ملون، معطي شكل مميز للمطبخ بعيدا عن الباركيه اللي صار تقريبا تقليدي والعين تشبعت منه. الباركيه ما أقول لكم مو حلو، بس حلو في الصالات، في غرف الجلوس، في غرف النوم، لكن في المطابخ أفضل المربعات الصغار، أحسها تعطي جو للمطبخ. وأنا رايحة العويسة عشان بختار، طبعا ما كنت أدري إنه عندهم هذا، فقلت إذا ما لقيت بضطر إني بحط في نيل باركيه أو باركيه حقيقي. بس لما شفت هذه المربعات وكيف ألوانها هادية وكذا رايقة، مرة حبيتها. وهم يركبونها قبل لا أدخل على المطبخ حسيت إني غامرت، بس قلت يلا أصلا سعرها رخيص وحتى لو ما طلعت حلوة بشيلها وغيرها. لما فتحت المطبخ مرة انبسطت على النتيجة، حسيت إن الاختيار بطل ومرة مناسب. بس باقي هذه البوكسات لازم تتغير، لازم أضيف عنصر الخشب في الموضوع أو خيزران، يعني اللون البني، فإن شاء الله راح أشيلهم بعد فترة وأجددهم. طبعا اللي يسألون الفينيل عملي في المطابخ أو لا، هو مو شيء عملي أكيد، خصوصا الفينيل الرخيص، بس أنا بالنسبة لي خلاص، يعني إذا حاطته بسعر رخيص وتوسخ ولا خرب بشيله وبحط واحد جديد، يعني لأن سعره أساسا رخيص، يعني ما هو مكلف. الآن ركبته لي كم 6 شهور، لحد الآن جودته ممتازة، بس أتوقع عمره الزمني ما يزيد عن سنة، يعني أقل من سنة وتغيرينه تجددين، لأنه أكيد مع المسح وكذا ألوانه ممكن تبهت، الألوان اللي فيه برضو مع تحريك الأثاث ممكن يتقطع. لكن إذا حافظتي عليه، حافظتي محافظة تامة، يعني ما عندك بزارين يكبون موية وكذا، ترى ما يخرب، بالأغلب إنه ما يخرب. بس برضو أرجع أقول تحتاجين إنك تجددينه بعد فترة، لأنه زي ما انتوا عارفين الفينيل لما يجي موية وباستمرار باستمرار باستمرار ممكن يتعفن، والمطبخ مكان رطب يعني يعتبر، لأنك تغسلين المواعين تنكب من المغسلة على الأرض. فأنا بهذه المنطقة حاطة سجادة صغيرة عشان الموية تجي عليها، بس برضو أحيانا لما أشيلها ألاقي موية وأمسحها على طول ما أخليها. والميزة في الفينيل إضافة لأنه رخيص، ترى يعتبر تجديد للمطبخ بنات، يعني لما تشيلينه أكيد ما راح تحطين نفس اللون الأول، بتحطين لون جديد، فبكذا أنت تكونين جددتي مطبخك، غيرتي. وإحنا الحريم نموت في شيء اسمه تغيير، عشق عشق. هاي،
أهلا، يلا الحين نبدأ في الموضوع اللي جدا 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 مهم، واللي أغلب الناس يعانون منه، اللي هو موضوع اختيار شقق الإيجار. طبعا أنا أتكلم عن منطقة الرياض أول شيء، لأني أنا من سكان منطقة الرياض. المناطق الثانية ما أعرف كيف وضع شقق الإيجار فيها. نبدأ في الموضوع. أول نقطة مهمة جدا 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 اللي هي موضوع الموقع. قبل ما تبدون تبحثون، أول شيء حددوا الأحياء اللي أنتم راح تسكنون فيها أو اللي ممكن تسكنون فيها. خلينا نتكلم عن الرياض. وبضرب لكم مثال، لأنه أختي بالفترة هذه جالسة تدور. مثلا أختي تبغى الشمال مو البعيد اللي مخرج 2، اللي هو النخيل والملقا الخزامة، لا، هي تبغى بالوسط، بالشمال الوسط اللي أقرب مال الشرق، مثلا زي الياسمين، الندى، الربيع، النرجس، زي هذه الأحياء. أوكي، أنت حددتي الأحياء بناء على إيش؟ بناء على العمل، عمل الزوج. إذا كان فقط هو الزوج هو اللي يشتغل، لكن إذا الزوج والزوجة كلهم يعملون، بهذه الحالة إحنا نحدد الموقع بناء على عمل الزوجة. ليش؟ الزوجة ملتزمة بالأطفال، الرجل لا، فأنت راح ترجعين بدري مثلا بتشوفين أطفالك. ممكن في بعضهم تجهز الغداء، ممكن تبغين ترتبين وضعك قبل لا يجي الزوج. فكل الأشياء هذه مهمة، إضافة إلى أن الرجل بالعادة متعود على سواقة السيارة، فما عنده مشكلة في الموضوع هذا، يعني ما عنده مشكلة في مسافات طويلة. برضو الموقع يحدد مدارس الأطفال، لأني زي ما قلت في سناب أنه الأطفال ما يتحملون المشاوير الطويلة زينا إحنا الكبار. يعني ممكن نضحي بعمل المرأة وعمل الرجل، بس ما نضحي بمدارس الأطفال، لأنه المشوار الطويل أكيد يتعبهم. قيمة الإيجار هي داخل في الموقع، اللي هو كم بتكون قيمة الإيجار. مثلا أنتم أعمالكم في الشمال، بس ما تقدرون على إيجارات عالية من 45,000 وطالع، فراح تدورون في أحياء تعتبر في الشمال أو قريبة من الشمال، أو أرخص أحياء الشمال تكون سعرها سعر الإيجار الشقة مناسب لكم. برضو ممكن تختارون بالشمال بس تكون عمارة قديمة، بحيث أنه سعرها بيكون أقل. زي ما احنا عارفين العمارة الجديدة سعرها بالغالب أعلى من العمارة القديمة. طيب، مدام جينا الموضوع أنه قديم أو جديد، متى أختار عمارة جديدة ومتى أختار عمارة قديمة؟ إذا أنا شخص ما راح أعدل ولا شيء في الشقة ولا أحب، وبالنسبة لي الإيجار فقط بيت أسكن فيه بشكل مؤقت، مجرد أني راح أحط كنبي، سريري، طاولتي وخلاص، في هذه الحالة اختاروا قد ما تقدرون عمارة جديدة. العمارة الجديدة ميزاتها أنه أنت راح تحط أثاثك زي ما هو، ما راح تغير فيها ولا شيء بالأغلب. إذا عمارة قديمة أكيد إلا ما تحتاج تعدل فيها، مثلا أرضياتها ممكن تكون سيئة، يعني مو حلوة، يكون أثاثك حلو متعوب عليه والأرضيات مرة مو حلوة، فبتضطر تغيرها، إما تحط فينيل، إما تحط باركيه، إما تحط موكيت، اللي تبغى. مثلا الجدران بتكون مو نظيفة، مو بالضرورة إن إحنا نبغى نغير اللون، ممكن تكون الجدران مرة مو نظيفة من الساكن اللي قبله، فأكيد إنك راح تضطر إنك تضرب بوية. فقبل لا توقعون العقد، لأن التزام مجرد ما توقعونه معناته أقل شيء التزمتوا في هذه الشقة سنة، وهذه السنة محسوبة من عمركم. فهل أنتم أشخاص ممكن تعدلون في الشقق أو ترفضون التعديل؟ إذا أنتم تعدلون خذوا ممكن تاخذون شقق قديمة، لكن إذا أنتم رافضين للتعديل قد ما تقدرون حاولوا تاخذون شقق جديدة. طبعا من الأشياء المهمة عدد الغرف، على حسب طبعا عدد أفراد العائلة، مساحات الغرف. يعني في شقق أنا دخلتها غرفة نوم السرير ما يدخل فيها، يعني منطقيا هذه أنا كيف بحط سريري، كيف بحط الطاولات اللي جنب السرير، كيف بحط الدولاب؟ إذا مجرد ما حطيت سرير امتلت الغرفة. فعليا بنات والله ما تتخيلون مساحة بعض الغرف في الشقق اللي في الرياض صغيرة بشكل مبالغ فيه. أحيانا تجيكم شقق عدد غرفها كثير، بس نفس الغرفة مساحتها مرة ضيقة، وهذا الشيء أنا أعاني منه بشقتي. لازم ضروري تشيكون على موضوع دفع الموية. سكننا في شقة هي فيها حمامين، بس فعليا ما نستخدم إلا حمام واحد. ليش؟ لأنه حمام الرجال وانتم بكرامة كان دفع الموية فيه جدا ضعيف، تنقيط يعني ما تتخيلون. صرت بس أغسله والتغسيل ياخذ مني وقت لأنه ما في موية، وصار يطلع ريحة، فصار عبء علي، إضافة لأنه ما عندي إلا حمام واحد، فكنت أتوهق لما يجوني ضيوف. شوفوا إذا المكيفات راكبة أو لا. أنا أفضل بالنسبة لي أنكم تسكنون بشقة مكيفاتها راكبة، لأن موضوع أني بضطر أشتري مكيفات هذا موضوع مكلف ماديا.
موضوع اني بضطر اشتري مطبخ هذا موضوع مكلف ماديا، بس المطبخ يهون عن المكيفات. المكيفات زي ما انتم عارفين اسعارها اذا بتشترون 3-4 مكيفات بكلفكم مبلغ، ممكن بعدها تطلعون لشقة تكون فيها مكيفات تتوهقون في مكيفاتكم. فافضل شيء انكم تستأجرون شقة فيها مكيفات. طيب نجي الموضوع انه للناس اللي ممكن يسكنون بعمارة قديمة، وش الاشياء اللي ممكن تعدلون فيها بحيث انه تكون اشياء مو مكلفة ماديا، ما تكون اشياء مرة غالية وبنفس الوقت تقلب لكم البيت فوق تحت، يعني تحسون بالتجديد الشاسع فيه. اول شيء واهم شيء واكثر شيء يغير في البيت اللي هي الارضيات والجدران. متى ما كانت الارضيات كويسة، متى ما كانت الجدران نظيفة ورايقة، متى ما كان البيت جميل، حتى لو كان الاثاث بسيط يعطيكم راحة نفسية. الارضيات عندكم لها كذا خيار. ارخص خيار اللي هو الفينيل، فيه ميزات وفيه عيوب. الميزة الاولى انه رخيص، الميزة الثانية انه كويس، يعني شكله مرة يعطي شكل جديد في البيت، خصوصا لما تختارونه على شكل باركيه. يعني انا بيتي مقسمته، الصالات وغرفة النوم حقتي كلها باركيه، بس غرفة عيالي حاطت لهم فينيل كأنه باركيه. ودائما تجيني اسئلة هل هذا باركيه ولا فينيل؟ فينيل فعلا انا افضل غرف الاطفال. اذا عندكم ميزانية افضل وانتم ناس ممكن تنتقلون لشقة ثانية، الباركيه خيار جميل جدا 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 وعملي. ممكن تختارون باركيه صيني اللي هو يعتبر ارخص شيء في السوق. والافضل يعني لا تسوون اخطاء، انا قاعده اقول لكم اخطائي. الافضل انكم توحدون لون الباركيه لكل الغرف. ليش؟ عشان لو انتقلتوا لشقة ثانية الباركيه ينتقل معاكم للشقة الثانية وما تتوهقون في الالوان. يعني انا الحين سويت خطأ كبير، اني سويت الصالة لون، وسويت الصالة الصغيرة لون، وسويت غرفتي لون. فانا الان لما بنقل الباركيه حقي كله ما له اي فايدة، لانه بضطر ارجع اشتري من جديد، وممكن بعض الالوان تكون مخلصة من المحل. اختاروا لون واحد عشان لما تنقلون ينتقل معاكم لأي مكان ويضبط معاكم في أي مكان. ميزة الباركيه حتى لو شلتيه الشقة تبقى نظيفة، يعني ما كأنك حستيها ولا حطيتي فينيل وشلتي وصمغ وحوسة، لا، الأرضية تبقى زي ما استلمتي الشقة. فحتى المالك ما راح يسبب لكم مشكلة على موضوع الأرضيات، لأنه أنتم بتتركونها زي ما أخذتوها. نجي لموضوع الجدران. الجدران أرخص شيء وأبسط شيء واللي ما يكلف اللي هو البوية. بنات سطل البوية الكبير تقريبا ب220 من جوتن، يعني أنا ما أعرف عن الأسعار الثانية، تخلي الشقة شيء ثاني. وش الألوان اللي تختارونها؟ قد ما تقدرون خذوا فواتح، خذوا أبيض، خذوا رمادي فاتح، خذوا بيج فاتح. هذه الألوان تعطي شراحة، تعطي نظافة في البيت، تناسب أي أثاث، مهما كان أثاثكم بتناسبه. أو حطوا ورق جدران اللي موجود الآن عند محلات الكماليات ب10 اللي على شكل بلاط أبيض، ترى مرة حلو، مو بشين، مرة حلو. فتقدرون تعدلون في الشقة بأشياء رخيصة. برضو تقدرون تشترون ورق الجدران اللي يتلزق، يعطي منظر حلو، هذا ما يكلفكم، ممكن تطلبونه من أمازون. في أشياء كثير بنات نقدر نعدلها بالشقق القديمة بحيث أنها ما تكون مكلفة مرة بالآلاف، ممكن ما تتعدى 100 200 300 شي زي كذا. نجي للأبواب. بالأغلب ونادرا الشقق يحطون أبواب بيضاء، وزي ما احنا عارفين الأبواب البيضاء تعطي شراحة في الشقق في الأماكن الصغيرة. فإيش راح تسوون؟ ممكن تصبغون الأبواب وجدا سهل الموضوع. في بوية بساكو سعرها 40 إلى 45 ريال، تصبغ لكم كذا باب، لونها أبيض مرة جميل وثابتة، يعني ما تروح، وتقدرون تمسحون الباب عادي. إذا عندي صورتها بنزلها لكم هنا، وإذا ما لقيتها بصورها من ساكو ونزلها لكم في الانستغرام. مرة بنات بطلة. برضو من الأشياء اللي تغير في الشقق الإضاءة بنات تلعب دور، خلينا نقول 60-70% في تغيير البيت. فاحرصوا جدا على الإضاءة. أول ما تجون تختارون الشقة زوروها في الليل وزوروها في النهار، لازم قبل لا توقعون العقد. طبعا في الليل بتشوفون إضاءاتها وكيف توزيع الإضاءات وإيش ممكن تعدلون على الإضاءات بحيث أنها تكون إضاءاتها جيدة. بالنهار شوفوا هل الشقة يدخلها شمس ولا ما يدخلها.
بنات أعاني جدا جدا من موضوع الشمس، يعني أنا أكلمكم من واقع تجربة. للأسف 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 أنا شقق في الرياض صدق صدق تجيب الغلقة. الغلقة لغير الناطقين باللغة النجدية الكتمة، مو شرحة، يعني أنا ما أدري كيف أفسرها، بس المهم إنه أنا ما أعرف ليش يحرصون إنهم يصغرون الشبابيك يخلونها قد كذا. ليه يا ابني؟ أنا إنسانة، أنا من حقي أعيش، أنا استأجرت منك عشان أعيش، لأنه هذا بيت بالنسبة لي، هذا بيتي أنا بسكنه، فكبر لي الشباك الله يرضى عليك، كبره ما راح يضرك شيء. أنت في الأخير بتاخذ مني إيجار مبلغ وقدره، ليش تبنون بيوت صغار؟ ليش تحطون الشبابيك قد كذا كأنها شبابيك حمامات وانتم بكرامة؟ والله العظيم بنات فعليا شفت لكم شقق أتوقع الشبابيك حقتها أصلا مخصصة لشبابيك الحمامات، شيء مرة صغير. فيتامين دال بنات بينقص، بيصير زيرو، بيجي الناس اكتئاب ويلوموننا ليش عندنا اكتئاب يا أصحاب الشقق، من قلة الشمس، والله من قلة الشمس. فاحرصوا بنات، هذه نصيحتي لكم، نصيحتي إذا رحتوا تختارون الشقة ركزوا على موضوع الشمس. لازم الشمس تدخل الشقة. لا تقولوا لي ما نحب نفتح الشبابيك، ما نحب مدري ايش. الشمس تعطي شراحة، الشمس لو عندك اكتئاب تشيله. فقد ما تقدرون، لاحظوا اني تحمست مع الموضوع، فعلا بنات قد ما تقدرون خذوا شقق تدخلها الشمس. الشقق الصادة اللي ما تدخلها الشمس بدون شعور بتلاقين عندك اكتئاب، بتلاقين انك ضايق صدرك، بتلاقين تحسين بغلقة. الشمس نعمة عظيمة في حياتنا، افهم ليش يحرمونا منها. انا وصلت مرحلة اني قاعدة اقول اذا الله وفقنا وسوينا بيت المول ابغى كله قزاز، ابغى كذا بوكس قزاز، ما ابغى اسمنت، ما ابغى ولا شيء، ابغى قزاز. ستك بنات، ابغى شمس، والله كلنا نحتاج شمس. الشمس تعطي شراحة، تخلي الأثاث مرة حلو في النهار، تخلي نفسيتك مرة حلوة. إذا اضطريتوا انكم تتنازلون عن هذه النقطة، احرصوا على موضوع الإضاءة، عدلوا بإضاءات البيت بحيث تكون إضاءة رايقة هادية ناعمة، إضاءة مناسبة تبرز الأثاث وتحليه، ما تسبب اكتئاب بسبب الظلام ولا تعور العين من كثر ما هي مشعة. بالنسبة لي أفضل الإضاءات الصفراء، أحبها، أحس أنها تعطيني جو روقان في الليل. في ناس تفضل الإضاءات البيضاء، خصوصا الرجال مرة يحبون الإضاءات البيضاء، أنا ما أحبها. وممكن تجمعون إضاءة بيضة خفيفة تقللون منها مرة، والأكثر الأصفر. بنات في تطبيقات كثيرة زي تطبيق عقار، بس للأسف ترى الشقق اللي فيه صدق تجيب الغلقة. في عقار بالأغلب اللي يحطون أغلب شيء المكاتب، وفي ملاك يحطون شققهم للإيجار، فأنتم كلموا المكتب وقولوا له وش الخيارات اللي موجودة عندك غير اللي أنت حاطة بعقار. أحيانا ما يكون حاط كل الشقق اللي موجودة عنده، فقولوا له وش الخيارات اللي موجودة عندك واتفقوا معاه وروحوا زوروها وشوفوا وش الأشياء اللي تناسبكم وش الأشياء اللي ما تناسبكم. برضو في نقطة مهمة جدا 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 اللي هي موضوع السكن بشقة فيلا ولا السكن بشقة بعمارة. عمارة تكون كلها شقق وكل الناس اللي ساكنين معاك مستأجرين وأغلب الشقق تتشابه، أو شقة تكون موجودة بالدور الثاني بالفيلا والدور اللي تحت يكون ساكنة المالك. بالنسبة لي وشخصيا مستحيل أسكن بفيلا، مستحيل، لأني أنا من الناس اللي أحب أعدل في البيت، ما أحب ألتزم مثلا خلاص والله يعطيني البيت أرضية وجدران وما أغير فيها ولا شيء، ما أعرف، يعني أحس أني لازم أغير. بالأغلب أصحاب الفيلا لما يأجرون شققهم ما يرضون إنك أنت تعدل فيها. إذا أنت شخص ما تعدل وشخص ساكن مؤقت ممكن سنة سنتين بالشقة ممكن تستأجر الفيلا، لكن إذا أنت شخص ممكن تعدل على شقتك ناوي إنك تطول فيها مثلا 7-8 سنوات، لا تسكنون فيلا بنات، جد والله لا تسكنون فيلا. تدرون ليش؟ لأنه زي ما قلت لكم ما يخلونكم تعدلون أغلب الملاك. الشيء الثاني المالك ممكن بأي لحظة يجي يقولك اطلع، أنا والله مثلا بزوج ولدي، أنا بزوج أخوي، أنا محتاج الشقة لأي سبب من الأسباب، مثلا هو بيتزوج الثانية، ممكن بأي لحظة أنه يطلعكم من البيت. وهذا الشيء صار لناس كثير حوالينا، ويمكن أنتم صار لناس كثير حوالينكم. لا تغامرون إذا أنتم ناس راح تطولون، وإذا أنتم ناس ممكن تعدلون في البيت. أفضل العماير، ليش؟
لأنه مستحيل إنه بيجي يقولك اطلع، لأنه هذه العمارة هو بناها أصلا على أساس يأجرها ولا يدري عنها. أنت عدلت، أنت ما عدلت، أنت شلت مطبخ، أنت غيرت بوية، أنت غيرت أرضية، ما راح يسألك، ما يهمه. هو أهم شيء عنده إنه يأجره بس، ما يفرق معه. تقريبا ناقشت معكم كل النقاط المهمة. إذا نسيت شيء فاكتبوه بالتعليقات عشان نفيد بعض، لأنه موضوع شقق الإيجار موضوع جدا متشعب وموضوع متعب للبعض. يعني نادرا ما نلاقي الشقة اللي احنا نبغاها أو نتمناها، وفي الأخير مستحيل تلقين الشقة اللي فيها كل المواصفات اللي انت تتمنينها. فشوفوا وش أولوياتكم، ضحوا ببعض النقاط على حساب بعض النقاط الثانية، وإن شاء الله ربي يوفقكم شقق مناسبة لكم وتعجبكم. وفي الأخير أبغى أقول لكم المكان مو بفخامة الأثاث ولا بألوان الديكورات، المكان بروح أصحابه وبس. أحس إني مرة طولت عليكم، أحبكم مرة، شكرا، وأشوفكم بفلوقات ثانية، ومع السلامة.